هناك نوع من القوة لا يرى ولا يسمع ولا يقاوم بسهولة. قوة لا تأتي من الصدام، بل من القدرة على التحكم في الإيقاع الداخلي للعلاقة، من الهدوء الذي يربك، ومن الصمت الذي يفكك، ومن اللين الذي يخفي وراءه صلابة لا تكسر. المشكلة ليست أن هذه القوة نادرة، بل أن معظم من يواجهها لا يدركها إلا بعد أن يفقد توازنه بالكامل. في هذا الفيديو ستكتشف كيف تتحول ما يظنه الكثيرون ضعفاً في المرأة إلى أعقد أشكال السيطرة النفسية، وكيف يعمل الصمت والاحتواء والانسحاب كأدوات عالية الدقة لإعادة تشكيل سلوك الطرف الآخر دون صراع مباشر. ستفهم لماذا تنجح بعض النساء في فرض حضورهن دون ضجيج، وكيف تدار معادلات القوة في العلاقات من خلف ستار لا يراه إلا القليل. والأهم، ستتعلم كيف تقرأ هذه الإشارات بدقة، فلا تخدع بالمظاهر ولا تقع في فخ التفسير السطحي الذي يكلفك الكثير. ما يحدث هنا ليس عاطفة عابرة، بل بنية نفسية معقدة تعيد تعريف معنى القوة ذاته. وهنا تبدأ الحقيقة التي تغير كل شيء. القوة التي لا ترى هي غالباً القوة التي تتحكم في كل شيء. في البداية يجب تفكيك الوهم الأكثر انتشاراً، الربط الساذج بين الهدوء والضعف. هذا الربط ليس إلا اختصاراً معرفياً يستخدمه العقل لتبسيط الواقع، لكنه في العلاقات المعقدة يصبح أداة تضليل. حين تتعامل مع امرأة لا تندفع، لا تهاجم، ولا تبرر كل خطوة، فأنت لا تتعامل مع فراغ، بل مع نظام داخلي شديد التنظيم. الصمت هنا ليس غياب رد، بل تعليق واع للاستجابة، يفتح مساحة زمنية تجبرك فيها على كشف نفسك دون ضغط مباشر. وهذا تحديدا ما يجعل الكثيرين يشعرون بالارتباك، لأنهم فقدوا السيطرة دون أن تنتزع منهم بشكل واضح. ثم ننتقل إلى ما يمكن تسميته بالهشاشة الاستراتيجية، حيث تستخدم العاطفة ليس كعبء، بل كأداة قياس. حين تظهر المرأة جانبا من ضعفها، فهي لا تستسلم، بل تختبر، تراقب ردود الفعل، تقيس مستوى الاتزان، ترصد النزعات الخفية. هل هناك استغلال؟ هل هناك احتواء حقيقي؟ هل يظهر الارتباك أم الثبات؟ هذه ليست لحظة عاطفية فقط، بل لحظة تشخيص نفسي دقيقة تبنى عليها قرارات لاحقة حاسمة. وهنا يتغير ميزان القوة دون إعلان. أما الامتناع عن الرد فهو أحد أكثر الأساليب تقدما في إدارة التفاعل، لأن الإنسان بطبيعته يكره الفراغ ويسعى لملئه بأي تفسير. وعندما لا يجد رداً مباشراً، يبدأ في إنتاج سيناريوهات، إسقاطات، وتفسيرات تكشف عن مخاوفه الداخلية. في هذه اللحظة لا تحتاج المرأة إلى الضغط أو المواجهة، لأن الطرف الآخر يقوم بالمهمة بنفسه. هذا ما يعرف في علم النفس الديناميكي بإسقاط اللاوعي، حيث يظهر الإنسان ما بداخله عندما يترك دون توجيه. ومن هنا نفهم أن المرونة العاطفية ليست تقلباً، بل قدرة عالية على التكيف. في عالم سريع التغير، الصلابة المفرطة تؤدي إلى الانكسار، بينما القدرة على التحول السريع بين الحالات النفسية تمنح صاحبها تفوقاً استراتيجياً. المرأة التي تفهم مشاعرها وتديرها بوعي تستطيع قراءة السياق، تعديل سلوكها، وإعادة ضبط التفاعل في اللحظة المناسبة. هذه ليست عشوائية، بل ذكاء عاطفي متقدم يتفوق على الأنماط الجامدة. ويأتي الانسحاب كواحد من أكثر التحركات سوء فهماً، لأنه يفسر عادة كهروب، بينما هو في كثير من الأحيان إعادة تموضع.
حين تختار الابتعاد بدل الصدام، فهي لا تخسر، بل ترفض الدخول في معادلة غير متكافئة. تترك فراغا محسوبا. هذا الفراغ لا يمر بهدوء، بل يخلق توترا داخليا لدى الطرف الآخر، يدفعه لإعادة التقييم وربما السعي لاستعادة ما فقده. هنا تتحول المسافة إلى أداة تأثير، لا إلى علامة ضعف. المفارقة الكبرى أن كثيرا من الرجال لا يفشلون في التعامل مع المرأة القوية، بل مع هذا النوع الصامت من القوة، لأنهم دربوا على قراءة الإشارات المباشرة، الصوت المرتفع، المواجهة، السيطرة الظاهرة، لكنهم لم يتعلموا قراءة ما يحدث في الطبقات الأعمق: الإيقاع، التوقيت، الامتناع، والاختيار الواعي لعدم الرد. ولهذا يجدون أنفسهم داخل تفاعل يتحكم فيهم دون أن يدركوا كيف بدأ. وفي النهاية، القوة الحقيقية لا تقاس بحدة الفعل، بل بقدرة الإنسان على ضبط نفسه، قراءة الآخر، واختيار اللحظة المناسبة للتأثير. المرأة التي تتقن هذا النمط لا تحتاج لإثبات قوتها، لأن نتائجها تتحدث عنها. هي لا تسقطك بالقوة، بل تجعلك تفقد توازنك تدريجيا، حتى تكتشف متأخرا أنك لم تكن تقود المشهد كما كنت تظن. وهنا تحديدا تتكشف الحقيقة التي تغير منظورك بالكامل. أخطر أشكال القوة هي تلك التي لا تجبرك على شيء، لكنها تجعلك تختاره بنفسك. هناك لحظة صامتة لا يقال فيها شيء، لكنها تغير كل شيء. لحظة يظن فيها البعض أنه الطرف الأقوى، بينما الحقيقة أن ميزان القوة قد انقلب بالفعل دون ضجيج. في تلك المساحة الدقيقة بين الفعل ورد الفعل تنشأ واحدة من أعقد الظواهر النفسية في العلاقات الإنسانية: كيف تبدو المرأة هادئة بينما تعيد ترتيب المشهد بالكامل من الداخل. وما إن تبدأ في ملاحظة هذا النمط حتى تدرك أن ما كنت تفسره على أنه ضعف كان في الحقيقة أعلى درجات التحكم. في البداية يجب أن نعيد تعريف ما نراه أمامنا. حين تقابل امرأة لا تندفع في الرد، لا تتسابق لإثبات نفسها، ولا تدخل كل معركة تعرض عليها، فإن العقل السريع قد يصنف ذلك كنوع من التردد أو قلة الحيلة. لكن ما يحدث في العمق مختلف تماما. هناك نظام داخلي يعمل بدقة: تقييم، قراءة، موازنة، ثم اختيار مدروس للاستجابة. هذا النوع من الضبط الذاتي لا يأتي من فراغ، بل من وعي عاطفي مرتفع يسمح لها أن ترى ما وراء الكلمات، وأن تلتقط الإشارات الدقيقة التي يغفل عنها كثيرون. وعندما تلاحظ أنها تصغي أكثر مما تتكلم، فهذه ليست سلبية، بل استراتيجية. الإصغاء هنا ليس مجرد استقبال، بل تحليل. كل نبرة صوت، كل تردد، كل تناقض بسيط يتحول إلى معلومة. ومع تراكم هذه التفاصيل يتكون لديها نموذج واضح عن الشخص الذي أمامها: نقاط قوته، هشاشته، دوافعه الخفية. وفي لحظة مناسبة تستخدم هذه المعرفة بطريقة هادئة لكنها حاسمة. وهنا تظهر المفارقة: الطرف الذي يتكلم أكثر يكشف أكثر، بينما الطرف الذي يراقب بصمت يمتلك خريطة أعمق. ثم تأتي مرحلة يخطئ الكثيرون في فهمها: لحظة إظهار الضعف. حين تفتح المرأة نافذة صغيرة على مشاعرها، قد يظن البعض أنها فقدت السيطرة، لكن في كثير من الحالات هذه ليست خسارة للتوازن، بل اختبار دقيق. كيف سيتصرف الطرف الآخر؟ هل سيظهر احتراما؟ هل سيحافظ على الحدود؟ أم سيحاول الاستغلال؟ هذه اللحظة تكشف طبيعة الإنسان بسرعة
لا تفعلها عشرات المواقف المصطنعة، ومن خلال هذه الاستجابة تبنى قرارات كبيرة لاحقا دون إعلان. وهنا يبدأ ما يمكن وصفه بإدارة الإيقاع. ليست كل العلاقات تدار بالكلمات، بل بالإيقاع. متى تتكلم، متى تصمت، متى تقترب، ومتى تبتعد. القدرة على التحكم في هذا الإيقاع تمنح صاحبها أفضلية واضحة، لأن الإنسان بطبيعته يتفاعل مع التغيرات أكثر من الثبات، وعندما يتغير الإيقاع فجأة يبدأ في إعادة حساباته. لماذا ابتعدت؟ لماذا لم ترد؟ هل أخطأت؟ هذه الأسئلة لا تطرح عليه من الخارج، بل تنشأ داخله، وهنا تكمن قوة التأثير غير المباشر. وعند الحديث عن الصمت لا بد من فهمه كأداة نشطة لا كفراغ. الصمت الواعي يخلق مساحة نفسية تدفع الطرف الآخر لملئها، وفي هذه المساحة تظهر التوقعات، المخاوف، والافتراضات. كل إنسان يكشف نفسه عندما لا يجد ردا جاهزا أمامه، ولهذا يصبح الصمت في بعض المواقف أكثر تأثيرا من أي كلام، ليس لأنه يفرض شيئا، بل لأنه يترك الآخر يواجه ذاته دون وسيط. ومن الزوايا التي تحتاج إلى تفكيك أيضا فكرة التقلب العاطفي. كثيرا ما يساء فهمها، بينما في الحقيقة قد تكون انعكاسا لمرونة نفسية عالية. القدرة على الانتقال بين حالات شعورية مختلفة وفقا للسياق ليست ضعفا، بل تكيف. في عالم سريع ومتغير، الشخص الذي يتمسك بنمط واحد من الاستجابة قد ينهار عندما لا تسير الأمور كما توقع. أما من يمتلك مرونة عاطفية فيستطيع إعادة ضبط نفسه بسرعة وتعديل مساره دون أن يفقد توازنه. وهنا نصل إلى واحدة من أكثر النقاط حساسية: الانسحاب. حين تختار المرأة أن تبتعد بدل أن تصعد، فإن التفسير السطحي يرى ذلك هروبا، لكن القراءة الأعمق تكشف أنه قرار واع بعدم استنزاف الطاقة في معركة غير مجدية. الانسحاب هنا ليس نهاية، بل إعادة تموضع. ترك مساحة تعيد فيها تقييم العلاقة، وتمنح الطرف الآخر فرصة ليرى المشهد من زاوية مختلفة، وغالبا هذا الفراغ يحدث أثرا أقوى من أي مواجهة مباشرة. وفي هذا السياق تظهر فكرة الحدود. القوة الهادئة لا تحتاج إلى إعلان مستمر، بل إلى ثبات في المواقف. عندما تضع المرأة حدودا واضحة دون صراخ أو تهديد، فإنها ترسل رسالة قوية: الاحترام ليس خيارا. هذه الحدود لا تفرض بالقوة، بل بالاتساق. كل مرة يتم فيها تجاوز الحد يكون الرد محسوبا، هادئا، لكنه حاسم. ومع الوقت يتعلم الطرف الآخر أن هناك نظاما لا يمكن اختراقه بسهولة. ومن الناحية العلمية تشير دراسات حديثة في علم النفس الاجتماعي إلى أن الذكاء العاطفي، خصوصا القدرة على التنظيم الذاتي وفهم مشاعر الآخرين، يرتبط بشكل مباشر بالقدرة على التأثير غير المباشر في العلاقات. وفي مراجعة منهجية نشرت في مجلة American Psychological Association، تم التأكيد على أن الأفراد الذين يمتلكون وعيا عاطفيا مرتفعا يميلون إلى استخدام استراتيجيات هادئة لكن فعالة لإدارة التفاعل، بدلا من الاعتماد على المواجهة المباشرة. وهذا يفسر لماذا تبدو بعض التصرفات البسيطة كالصمت أو التأجيل ذات أثر عميق يفوق التوقع. ومع هذا الفهم يصبح واضحا أن القوة ليست دائما في الفعل الظاهر، بل في اختيار اللحظة المناسبة للفعل أو عدم الفعل. هناك من يندفع ليثبت، وهناك من ينتظر ليغير. الفرق بين الاثنين ليس في الشجاعة، بل في الرؤية، لأن من يرى الصورة الكاملة لا يحتاج أن يتحرك في كل مرة. ومن الجوانب التي تستحق التأمل أيضا أن هذا النمط من القوة لا يسعى للسيطرة بقدر ما يسعى للتوازن. ليس الهدف أن يخسر الآخر، بل أن تستقر العلاقة على أرضية صحية. ولهذا نجد أن المرأة التي تمتلك هذا الوعي
لا تنجذب للفوضى ولا تستمر في علاقات تستنزفها. هي تدرك أن قيمتها لا تقاس بقدرتها على التحمل، بل بقدرتها على الاختيار. وعندما تتراكم هذه السلوكيات، الإصغاء، التقييم، الصمت الواعي، الانسحاب المدروس، ووضع الحدود، يتشكل نمط متكامل من القوة الهادئة. نمط لا يعتمد على إثبات مستمر ولا يحتاج إلى اعتراف خارجي. قوته في اتساقه وفي قدرته على الحفاظ على التوازن حتى في أكثر اللحظات ضغطا. وفي نهاية هذا المسار تتغير زاوية الرؤية بالكامل. ما كان يفسر كضعف يتضح أنه ضبط، وما كان يرى كاستسلام يظهر كاختيار واع، وما كان يعتقد أنه غياب للتأثير يتبين أنه تأثير عميق يعمل في الخلفية. وعند هذه النقطة يصبح السؤال الحقيقي: هل نحن مستعدون لإعادة تعريف القوة؟ لأن الإجابة على هذا السؤال لا تغير فقط طريقة فهمنا للمرأة، بل تغير طريقة فهمنا لأنفسنا أيضا. الآن سيظهر أمامك على الشاشة فيديو بعنوان السر النفسي الذي يجعل المرأة بدون أصدقاء أخطر من الجميع دون أن يدرك أحد. لا تتجاهله، لأن ما ستكتشفه قد يغير نظرتك بالكامل.